باهي نور، مرحبا بك في افتتاح مهرجان رادس. اليوم شفنا نور عندها مسؤولية سهرة الافتتاح ليالي المهدية ورادس. احكي لي كيفاش تحضر، est-ce que نفس البرمجة تحضرها في كل مهرجان او تختلف من مهرجان الى اخر؟ الحقيقة أول حاجة فرحانة برشا إني موجودة اليوم في حفلة افتتاح في مهرجان رادس لأول مرة. الجمهور كان كما شفتوا، الحفلة كانت ناجحة 100%. نحب نشكرهم برشا على الجو نتاعهم، وأكيد السنة موجودة في عدة مهرجانات في تونس ومنهم بديت زادة ببلادي اللي هي المهدية. اكيد البرنامج يختلف من حفلة لاخرى، ديما نزيد الحاجات اللي تحبهم العباد، اللي تطلبهم العباد، وان شاء الله في الحفلات الاخرين زادة تكون الاغاني اكثر الناس تحبها. نور، سؤال ثاني. شفنا برشا توجه تو الفنانين خاصة البلاصة كي أميمة طالب exemple مشيت للخليج، تشوف انه سوق الخليج ناجح اكثر من تونس. عندك نفس الفكرة انت تنجم نهار تمشي الخليج تقيم غاديكا وتنتج اغاني خليجية؟ الحقيقة اني مع فكرة انه نبدا من تونس. شنو الجو؟ عادي، ما عندك فكرة. اي، مع فكرة انه نبدا من تونس على خاطر الفنانين الكل ديما يبداو من تونس. علاش اني تونسية وما نبداش من بلادي؟ فالحمد لله السنة موجودة في عده مهرجانات، باش نكون متواجدة في تونس، وان شاء الله بدايتي من تونس بقدره ربي. يعيشك، ربي يفضلك، يعيشك.